اجماعه اللي يدي ال culasse عند tourneur ولا ال bloc، ماذا بكم غادي نوريكم حاجه. Voilà خوتي، هذه ال culasse كانت عند tourneur، راهي خادمها، ولكن شوفوا حاجه، هادو les grains ولا هادو les chutes ولا النجاره نتاع الحديد، ماذا بيك كي تخرجها مع ال tourneur تفوتها lavage، ماشي تغسلها وحدك بال tuyau ولا لا، lavage و tuyau pression. علاه؟ على خاطر هذه النجاره تاع الحديد غادي تدخل الداخل وممكن غادي تبقى في ال circuit تاع الماء وهي اللي دير الصدا وتولي في مشاكل واحدة اخرى، soit ال bloc soit culasse، اي حاجة فيها نجاره تاع الحديد ماذا بيك تنظفها بال Karcher ça y est pression، même هنا الداخل في التيويات وكاع. المهم ال culasse زحفان، قال لك tourneur كانت خاصها 20 mille باش يعطيني ال culasse، قضب لها ال culasse عند tourneur. المهم هذا عقلتوه شكون؟ بدرو. المهم هذا عقلتوه شكون؟ مول الموتور اللي دا لي موتور جديد وبواطه جديد. المهم اليوم كان culasse tourneur، حمات له ما بغاش يحبس، قال لك المهم انا نوصل. شو هذا مشي الموتور اللي دا جديد، هذا عنده قلنا واحد اخر، الموتور الزاوج. Ça y est، l'essentiel جماعه، كي تخرج من ال tourneur فوت lavage direct، عطيها tuyau pression même في كاع les côtés داخل كلشي. السلام عليكم.